الاستاذ قادر. اليوم ان شاء الله راح نعطيكم تصريف الافعال بصيغه الحاضر ان شاء الله يا رب. بتمنى منكم اخواتي تتابعوا الفيديو كويس وتحفظوا فقط الشيء اللي عم اعطيكم اياه، ونحن شوي شوي ان شاء الله راح نعطيكم الشغلات الثانيه مشان ما تعقدوا حالكم وتشوفوا فيديوهات ثانيه او هالامور هاي. شوفوا الفيديوهات فقط عم بعطيكم اياها، ونحن راح نطلع ان شاء الله خطوه خطوه لحتى تتعلموا اللغه الالمانيه بشكل كامل باذن الله رب العالمين. اليوم ان شاء الله راح نعطيكم تصريف الافعال بصيغه الحاضر اللي هي verb connection بصيغه البريزنس اللي هو الحاضر. قادر هلا راح يقول الافعال الضمائر مع الافعال، كيف كل ضمير، طبعا كل ضمير اخواتي بينعطى مع فعل بشكل، واكثر الافعال طبعا بتاخذ الشغلات اللي هي بالاخر اللي حطينا لكم اياها باللون الاحمر. والافعال الثانيه ان شاء الله شوي شوي كل نهار يعني بكل فيديو ان شاء الله راح نشرح لكم افعال ثانيه وافعال جديده. بدي اشوف هذا Ich lerne. ايش ليرن، ايش اللي هو ضمير انا، ليرن انا اتعلم، ايش ليرن، ايش Gehe. ايش جير انا ذاهب، انا ذاهب. فعل ليرن يتعلم، جيه اللي هو يذهب، ولكن الفعل الرئيسي هو learning، وهون الفعل الرئيسي gain، وهون الفعل الرئيسي coming. نحن راح نصرف لكم كل ضمير كيف بيجي مع الفعل. ايش؟ Ich lerne. ايش lerne؟ ايش؟ Gehe. ايش؟ Komme. Du Lernst. Du gehst. Du kommst. Du lernst, du gehst, du kommst. أنت، أنت تتعلم، أو أنت تذهب، أو أنت تأتي. فعل coming اللي هو يأتي أو تأتي أو المجيء فينا نقول مثلا. Jetzt lernt. Sie muss suchen. geht. Lernt. Geht. Kommt. Lernt, geht, kommt. اللي هو يعني هو تعلم، هو ذهب، هو أتى. إذا انتبهتوا إخواتي بآخر كل فعل بالنسبة لإيش عم يجي حرف الإيه. اللي هو أنا كاتبت لكم إياه هون باللون الأحمر. بالنسبة لدو اللي هو أنت، آخر شيء عم يجي استي بنهاية كل فعل عم يجي استي. طبعا أكثر الأفعال تجي كلها نفس النمط مشان تقدروا تحفظوها تقريبا. طبعا رح نعطيكم إن شاء الله الأفعال الثانية والأمور هي، ولكن مثل ما قلت لكم لا تخربوا حالكم، خليكم معنا خطوة بخطوة، واحفظوا فقط اللي احنا عم نعطيكم إياه كرمال إن شاء الله تتقدموا وتقدروا توصلوا لنهاية كويسة. Jetzt Sie lernt. Sie geht. Sie kommt. Sie lernt, sie geht, sie kommt. Sie هي للمؤنث، طبعا هو للمذكر. هي تعلمت، هي ذهبت، هي أتت، أو فينا نقول هي تتعلم، هي تذهب، هي تأتي. تمام اخواتي؟ بصيغة الحاضر اللي هو هلا. Es lernt. Es geht. Es kommt. Es lernt, es
جيت اس كومت، بما معنى الاس تأتي هو أو هي بصيغة المحايل. طبعا راح نشرح لكم اياها ان شاء الله شو معنات المحايل. هلا احفظوها مثل ما انا عم اقول لكم اياها، ولما يجي وقتها راح اشرح لكم اياها شو معنات المحايل. Sie lernen. Sie gehen. Sie kommen. مثل ما لاحظتوا اخواتي هي هم او هن بصيغه الجمع، نضيف له بالاخر ان عفوا ان، لكن فعل نضيف له بالاخر ان لانه بصيغه الجمع. Wir lernen. Wir gehen. Wir kommen. Wir lernen, wir gehen, wir kommen. نحن نتعلم، نحن نذهب، نحن نأتي. طبعا اخواتي بالاضافه بنضيف لهي نفس الجمع هون مثل الفعل اللي فوقها ان بالاخر، لكن الفعل بنضيف له ان اذا انتبهتوا. هلا الضمير اللي بعده Ihr lernt. Ihr geht. Ihr kommt. ihr lernt، ihr geht، ihr kommt، ضفنا له بالاخر حرف التي اللي هو انتم تتعلمون، انتم تذهبون، انتم تاتون. باللغه العربيه هيك بصير معناها. الضمير الاخير Sie lernen. Sie gehen. Sie kommen. Sie lernen، Sie gehen، Sie kommen، كمان ضفنا له بالاي ان. هيك مثل ما انتم شفتوا ثلاث ضمائر اخريتهم اي ان اللي هن الثلاثه طبعا جمع، وعندكم ثلاث او اربع ضمائر اخرتها تي اللي مع الاش تاخذ فقط اي بالاخر، ومع الدو اللي هو انت تاخذ اس تي، والباقي فيكم تحفظوهم. حفظ اخواتي هذول دائما بتضيفوا نفس الموضوع لاكثر الافعال، طبعا بتضيفوا نفس الشيء. راح اعطيكم ان شاء الله كل يوم درس سهل بحيث انه يعلق براسكم ان شاء الله يا رب، وتقدروا تحفظوه وتقدروا تستمروا معنا. وبتمنى تكتبوا هي الافعال اذا قدرتوا بالتعليقات تحت الفيديو لحتى يترسخ لسه الموضوع اكثر معكم. وراح اعطيكم انا فعلين انتم بتمنى انكم تعملوهم بنفس الطريقه، تحطوها على بالتعليق وتضيفوا عليهم مع الاش اي، ومع الدو اس تي، ومع الاير تي، ومع الزي تي، مع الاس تي، مع الزي اي ان، مع الفيا اي ان، مع الاير تي، ومع الزي اي ان. راح اعطيكم فعلين حاليا، انتم فقط عليكم تعبوا تحت التعليقات وتعطوني شلون طلعت معكم الافعال وتصريف الافعال اللي راح اكتب لكم اياها بحيث انكم شوفكم انكم تعلمتوا من هذا الفيديو. راح نعطيكم فعلين اللي هن كاوفن وبرينجن. انتم بتقدروا طبعا راح احط لكم اياها ان شاء الله تحت الفيديو، اللي ما راح يفهم على الخط بالنسبه للخط راح احط لكم اياها تحت الفيديو. انتم بتقدروا او على الفيديو ممكن انتم بتقدروا فقط تحاولوا تصرفوا الفعل بصيغه الحاضر مع هذول الاضافات مع الضمائر، تكتبوا الضمير وبتكتبوا الفعل. مثل مثلا اعطيكم مثال ايش كاوفه، ايش كاوفه راح نضيف له فقط ايه، وهكذا على نفس النمط بالنسبه للفعلين. تحياتي لكم، اخوكم عبد النزار، واستنونا بالفيديو القادم. السلام عليكم. Tschüss, bis morgen.